أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب، أما أنذرك الشيب، وما في نصحه ريب، ولا سمعك قد صم؟ أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم؟ فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو، وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم؟ وحتى ما تجافيك وإبطاء تلافيك، طباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم. إذا أسخطت مولا فما تقلق من ذا، وإن أخفقت